الأمطار التي تحمل نعمة أصبحت في العراق نقمة للأسف. شو مسوين؟ شو مسوين؟ فطنا على الهضم والعوز والحسرات، وفقهنا على البكي وعدم فتحنا العين. شو مسوين؟ انتبهنا على الكنى والسوق والتجنيد، وعلى الآل ومشات ونقل والتموين. شو مسوين؟ لقينا من جريح ويصمت ملح العوز، شف بيه مستحى وشف لي دورة حين. لقينا من جرح ويصمت ملح العوز، شف بيه مستحى وشف لي دورة حين. لقينا من غموس بسفرة اللوعات، ومثل علش المطر ويلوج بيها البيع. حس مبحوح أمنا والضماير موت، وين القى خيته وين راح الزين؟ وين الزين؟ ما مش زين، وين الزين؟ وين الزين؟ ومن المبكي بسبب الأمطار في العراق إلى ربما ما يترك بعض ابتسامة، ولأن شر البلية ما يضحك، نترككم مع هذا المقطع الآن حتى تروا من المستفيد الوحيد من غرق الشوارع في العراق بمياه الأمطار. هاي بطاتنا فرحانات بالمطر، وصي صار شط. اخباركم؟ اي بعد بس صارت لك شط هسه. هذا حنوش بنغالي.